ديت بسم الله وعليه اتكالي من خاطري يا ريت بالشعر موال سلامة تحصيه عد الرمالي سلام يا غانم في حل وترحال بدأت بسم الله وعليه اتكالي ومن خاطري يا ريت في الشعر موال سلام ما تحصيه عد الرمالي سلام يا غانم في حل وترحال يا شيخ لقدرك مع الناس عالي ومشيختك بافعال ما هي باقوال يا البطحري يا من على الطيب والي ياللي خضعت من طيبتك صم الجبال من طيبتك اصبحت مضرب امثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الاحوال تدعم ترى ذاهر الهجن ما تبالي ان كان دعمك معنوي او من المال ما حد تروح من المراكب خالي التنافس عنده وبدل الحال ميزك ربي عن جميع الرجال وخلاك للطيبة وللناس تمثال من طيبتك أصبحت مضرب أمثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الأحوال رحبت فينا وانت بالفعل غالي في مجلسك جيناك يا طيب الفال ولا الإماراتي عماني أخوان وعمام وبني عم وخوال عساك يا غانم على طيب فالي يا من تقلد كيف ناموس للرجال سلام ما تحصيه عند المالي سلام يا غانم في حل وترحال من طيبتك أصبحت مضرب أمثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الأحوال يا شيخ لقدرك مع الناس عالي شيختك بافعال ما هي باقوال يا البطحري يا من على الطيب والي ياللي خضعت من طيبتك صم الجبال تدعم ترى ذاهر الهجن ما تبالي ان كان دعمك معنوي او من المال ما حد تروح من المراكب خالي ياللي لفا يلقى شراغات للبال من طيبتك اصبحت مضرب امثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الاحوال وراح السبوق تنوب سوباع تالي وزاد التنافس عنده وبدل الحال ميزك ربي عن جميع الرجال وخلاك للطيبة وللناس تمثال رحبت فينا وانت بالفعل غالي في مجلسك جيناك يا طيب الفال ولا الاماراتي عماني قالي اخوان وعمام وبني عم واخوان عساك يا غانم على طيب فالي يا من تقلد كيف ناموس للرجال سلام ما تحصيه عند الرمالي سلام يا غانم في حل وترحال بدأت بسم الله وعليه اتكالي ومن خاطري يا ريت شعر موال سلام ما تحصيه عند الرمالي سلام يا غانم في حل وترحال يا شيخ لقدرك مع الناس عالي ومشيختك بافعال ما هي باقوال يا البطحري يا من على الطيب والي ياللي خضعت من طيبتك صم الجبال من طيبتك اصبحت مضرب امثالي بسمتك تسبق صيتك تدعم ترى ذاهر الهجن ما تبالي ان كان دعمك معنوي او من المال ما حد تروح من المراكب خالي اللي لفا يلقى شراغات للبال وراح السبوق تنوب سوباع تالي وزاد التنافس عنده وبدل الحال ميزك ربي عن جميع الرجال وخلاك للطيبة وللناس تمثال من طيبتك أصبحت مضرب أمثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الأحوال رحبت فينا وانت بالفعل غالي في مجلسك جيناك يا طيب الفال ولا الإماراتي عماني قالي
خوان وعمامو بني عمو خوال عساك يا غانم على طفالي يا من تقلد كيف ناموس للرجال سلام ما تحصيه عند المالي سلام يا غانم في حل وترحال من طيبتك أصبح تمضرب أمثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الأحوال يا شيخ لي قدرك مع الناس عالي شيختك بأفعال ما هي بأقوال يا البطحري يا من على الطيب والي يا اللي خضعت من طيب تقصم الجبال تدعم ترى ذهل الهجر ما تبالي إن كان دعمك باعنا ويوم من المال ما حد تروح من المراكب خالي اللي لفا يلقى شراغات للبال من طيبتك أصبحت مضرب أمثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الأحوال وراح السبوق تنوب سوبع تالي وزاد التنافس عنده وبدل الحال ميزك ربي عن جميع الرجالي وخلاك للطيبة وللناس تمثال رحبت فينا وانت بالفعل غالي في مجلسك جيناك يا طيب الفن ولا الإماراتي عماني أخوان وعمامو بني عمو وخوال عساك يا غانم على طفالي يا من تقلد كيف ناموس للرجال سلام ما تحصيه عند المالي سلام يا غانم في حل وترحال بديت بسم الله وعليه التكالي ومن خاطري يا ريت في الشعر موال سلام ما تحصيه عند الرمالي سلام يا غانم في حل وترحال يا شيخ لقدرك مع الناس عالي ومشيختك بأفعال ما هي بأقوال يا البطحري يا من على الطيب والي يا اللي خضعت من طيب تقصم الجبال من طيبتك أصبحت مضرب أمثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الأحوال تدعم ترى ذهل الهجر ما تبالي إن كان دعمك باعنا ويوم من المال ما حد روح من المراكب خالي اللي لفا يلقى شراغات للبال وراح السبوق تنوب سوبع تالي وزاد التنافس عنده وبدل الحال ميزك ربي عن جميع الرجالي وخلاك للطيبة وللناس تمثال من طيبتك أصبحت مضرب أمثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الأحوال رحبت فينا وانت بالفعل غالي في مجلسك جيناك يا طيب الفن ولا الإماراتي عماني قالي أخوان وعمامو بني عمو وخوال عساك يا غانم على طفالي يا من تقلد كيف ناموس للرجال سلام ما تحصيه عند المالي سلام يا غانم في حل وترحال من طيبتك أصبحت مضرب أمثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الأحوال يا شيخ لقدرك مع الناس عالي ومشيختك بأفعال ما هي بأقوال يا البطحري يا من على الطيب والي يا اللي خضعت من طيب تقصم الجبال تدعم ترى ذهل الهجر ما تبالي إن كان دعمك باعنا ويوم من المال ما حد روح من المراكب خالي اللي لفا يلقى شراغات للبال من طيبتك أصبحت مضرب أمثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الأحوال وراح السبوق تنوب سوبع تالي وزاد التنافس عنده وبدل الحال ميزك ربي عن جميع الرجالي وخلاك للطيبة وللناس تمثال رحبت فينا وانت بالفعل غالي في مجلسك جيناك يا طيب الفن ولا الإماراتي عماني قالي أخوان وعمامو بني عمو وخوال عساك يا غانم على طفالي يا من تقلد كيف ناموس للرجال سلام ما تحصيه عند المالي سلام يا غانم في حل وترحال بديت بسم الله وعليه
التكالي ومن خاطري يا ريت في الشعر موال سلام ما تحصي عند الرمالي سلام يا غانم في حل وترحال يا شيخ لي قدرك مع الناس عالي ومشيختك بافعال ما هي باقوال يا البطحري يا من على الطيب والي يلي خضعت من طيبتك صم الجبال من طيبتك اصبحت مضرب امثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الاحوال تدعم ترى ذاهر الهجن ما تبالي ان كان دعمك معنوي او من المال ما حد تروح من المراكب خالي اللي لفا يلقى شراغات للبال وراح السبوق تلوبس وباعتالي زاد التنافس عنده وبدل الحال ميزك ربي عن جميع الرجالي وخلاك للطيبة وللناس تمثال من طيبتك أصبحت مضرب أمثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الأحوال رحبت فينا وانت بالفعل غالي في مجلسك جيناك يا طيب الفن ولا الإماراتي عماني قالي أخوان وعمامو بني عم وخوار عساك يا غانم على طيب فالي يا من تقلد كيف ناموس للرجال سلام ما تحصيه عند الرمالي سلام يا غانم في حل وترحال من طيبتك أصبحت مضرب أمثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الأحوال يا شيخ لي قدرك مع الناس عالي شيختك بافعال ما هي باقوال يا البطحري يا من على الطيب والي يلي خضعت من طيبتك صم الجبال تدعم ترى ذاهر الهجن ما تبالي ان كان دعمك معنوي او من المال ما حد تروح من المراكب خالي اللي لفا يلقى شراغات للبال من طيبتك اصبحت مضرب امثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الاحوال وراح السبوق تلوبس وباعتالي وزاد التنافس عنده وبدل الحال ميزك ربي عن جميع الرجالي وخلاك للطيبة وللناس تمثال رحبت فينا وانت بالفعل غالي في مجلسك جيناك يا طيب الفن ولا الاماراتي عماني قالي اخوان وعمامو بني عم وخوار عساك يا غانم على طيب فالي يا من تقلد كيف ناموس للرجال سلام ما تحصيه عند الرمالي سلام يا غانم في حل وترحال بدأت بسم الله وعليه اتكالي ومن خاطري يا ريت في الشعر موال سلام ما تحصيه عند الرمالي سلام يا غانم في حل وترحال يا شيخ لي قدرك مع الناس عالي ومشيختك بافعال ما هي باقوال يا البطحري يا من على الطيب والي يلي خضعت من طيبتك صم الجبال من طيبتك اصبحت مضرب امثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الاحوال تدعم ترى ذاهر الهجن ما تبالي ان كان دعمك معنوي او من المال ما حد تروح من المراكب خالي اللي يلقى شراغات للبال وراح السبوق تلوبس وباعتالي وزاد التنافس عنده وبدل الحال ميزك ربي عن جميع الرجالي وخلاك للطيبة وللناس تمثال من طيبتك أصبحت مضرب أمثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الأحوال رحبت فينا وانت بالفعل غالي مجلسك جيناك يا طيب الفن ولا الإماراتي عماني قالي أخوان وعمامو بني عم وخوار عساك يا غانم على طيب فالي يا من تقلد كيف ناموس للرجال سلام ما تحصيه عند الرمالي سلام يا غانم في حل وترحال من طيبتك أصبح
شيخ لقدرك مع الناس عالي ومشيختك بافعال ما هي باقوالي البطحري يا من على الطيب والي يا اللي خلعت من طيبتك صم الجبال تدعم ترى ذاهل الهجن ما تبالي ان كان دعمك ضعنا ويوم من المال ما حد روح من المراكب خالي اللي لفا يلقى شراغات للبال من طيبتك اصبحت مضرب امثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الاحوال وراح السبوق تنوم سوباع تالي وزاد التنافس عنده وبدل الحال ميزك ربي عن جميع الرجالي وخلاك للطيبة وللناس تمثال رحبت فينا وانت بالفعل غالي في مجلسك جيناك يا طيب الفن ولا الاماراتي عماني قالي اخوان وعمام وبني عم واخوان عساك يا غانم على طيب فالي يا من تقلد كيف ناموس للرجال سلام ما تحصيه عدل سلام يا غانم في حل وترحال بدأت بسم الله وعليه التكالي ومن خاطري يا ريت في الشعر موال سلام ما تحصيه عند الرمالي سلام يا غانم في حل وترحال يا شيخ لقدرك مع الناس عالي ومشيختك بافعال ما هي باقوالي البطحري يا من على الطيب والي يا اللي خلعت من طيبتك صم الجبال من طيبتك اصبحت مضرب امثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الاحوال تدعم ترى ذاهل الهجن ما تبالي ان كان دعمك معنوي او من المال ما حد روح من المراكب خالي شراغات للبال وراح السبوق تنوم سوباع تالي وزاد التنافس عنده وبدل الحال ميزك ربي عن جميع الرجالي وخلاك للطيبة وللناس تمثال من طيبتك اصبحت مضرب امثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الاحوال رحبت فينا وانت بالفعل غالي في مجلسك جينا يا طيب الفن ولا الاماراتي عماني قالي اخوان وعمام وبني عم واخوان عساك يا غانم على طيب فالي يا من تقلد كيف ناموس للرجال سلام ما تحصيه عند الرمالي سلام يا غانم في حل وترحال من طيبتك اصبحت مضرب امثالي بسمتك تسبق صيتك يا شيخ لقدرك مع الناس عالي ومشيختك بافعال ما هي باقوال يا البطحري يا من على الطيب والي يا اللي خلعت من طيبتك صم الجبال تدعم ترى ذاهل الهجن ما تبالي ان كان دعمك معنوي او من المال ما حد روح من المراكب خالي اللي لفا يلقى شراغات للبال من طيبتك اصبحت مضرب امثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الاحوال وراح السبوق تنوم سوباع تالي وزاد التنافس عنده وبدل الحال ميزك ربي عن جميع الرجالي وخلاك للطيبة وللناس تمثال رحبت فينا وانت بالفعل غالي مجلسك جيناك يا طيب الفن ولا الاماراتي عماني قالي اخوان وعمام وبني عم واخوان عساك يا غانم على طيب فالي يا من تقلد كيف ناموس للرجال سلام ما تحصيه عند الرمالي سلام يا غانم في حل وترحال بدأت بسم الله وعليه ومن خاطري يا ريت في الشعر موال سلام ما تحصيه عند الرمالي سلام يا غانم في حل وترحال يا شيخ لقدرك مع الناس عالي ومشيختك بافعال ما هي باقوال يا البطحري يا من على الطيب والي يا اللي خلعت
صبحت بضرب مثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الأحوال تدعم ترى ذاهر الهجر ما تبالي إن كان دعمك معنوي أو من المال ما حد تروح من المراكب خالي اللي لفا يلقى شراغات للبال وراعي سبوق تلوبس وباعتالي وزاد التنافس عنده وبدل الحال ميزك ربي عن جميع الرجالي وخلاك للطيبة وللناس تمثال من طيبتك أصبحت مضرب أمثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الأحوال رحبت فينا وانت بالفعل غالي في مجلسك جيناك يا طيب الفال ولا الإماراتي عماني قالي أخوان وعمام وبني عم وخوار عساك يا غانم على طيب فالي يا من تقلد كيف ناموس للرجال سلام ما تحصيه عند المالي سلام يا غانم في حل وترحال من طيبتك أصبحت مضرب أمثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الأحوال يا شيخ لي قدرك مع الناس عالي ومشيختك بأفعال ما هي بأقوال يا البطحري يا من على الطيب والي يا اللي خضعت من طيبتك صم الجبال تدعم ترى ذاهر الهجر ما تبالي إن كان دعمك معنوي أو من المال ما حد تروح من المراكب خالي اللي لفا يلقى شراغات للبال من طيبتك أصبحت مضرب أمثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الأحوال وراعي سبوق تلوبس وباعتالي وزاد التنافس عنده وبدل الحال ميزك ربي عن جميع الرجالي وخلاك للطيبة وللناس تمثال رحبت فينا وانت بالفعل غالي في مجلسك جيناك يا طيب الفال ولا الإماراتي عماني قالي أخوان وعمام وبني عم وخوار عساك يا غانم على طيب فالي يا من تقلد كيف ناموس للرجال سلام ما تحصيه عند المالي سلام يا غانم في حل وترحال بدأت بسم الله وعليه اتكالي ومن خاطري يا ريت الشعر موال سلام ما تحصيه عند الرمالي سلام يا غانم في حل وترحال يا شيخ لقدرك مع الناس عالي ومشيختك بأفعال ما هي بأقوال يا البطحري يا من على الطيب والي يا اللي خضعت من طيبتك صم الجبال من طيبتك أصبحت مضرب أمثالي بسمتك تسبق صيتك تدعم ترى ذاهر الهجر ما تبالي إن كان دعمك معنوي أو من المال ما حد تروح من المراكب خالي اللي لفا يلقى شراغات للبال وراعي سبوق تلوبس وباعتالي وزاد التنافس عنده وبدل الحال ميزك ربي عن جميع الرجالي وخلاك للطيبة وللناس تمثال من طيبتك أصبحت مضرب أمثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الأحوال رحبت فينا وانت بالفعل غالي في مجلسك جيناك يا طيب الفال ولا الإماراتي عماني قالي أخوان وعمام وبني عم وخوار عساك يا غانم على طيب فالي يا من تقلد كيف ناموس للرجال سلام ما تحصيه عند المالي سلام يا غانم في حل وترحال من طيبتك أصبحت مضرب أمثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الأحوال يا شيخ لقدرك مع الناس عالي ومشيختك بأفعال ما هي بأقوال يا البطحري يا من على الطيب والي يا اللي خضعت من طيبتك صم الجبال تدعم ترى ذاهر الهجر ما تبالي إن كان دعمك معنوي أو من المال ما حد تروح من المراكب خالي اللي لفا يلقى شراغات للبال
لك أصبحت مضرب مثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الأحوال وراح سبوك تروح بسوبع تالي وزاد التنافس عنده وبدل الحال ميزك ربي عالي يا داني يا داني قيل وسانا عرس الوطن ذي فرحة بلد من شبه للولد في أرض خير أمان وكنيني مذروما كن ذي فرحة بلد من شبه للولد في أرض خير وأمان وكنيني مذروما كن يا دان أهلي دين يا داني يا داني دين يا داني يا داني دين وزان عرس الوطن سلاطين البلد من نسل قد وقد أهل العزومة الثقال مهما يقور الزمن سلاطين البلد من نسل قد وقد أهل العزومة الثقال مهما يقور الزمن عليك العمد يتاقنا والسند اليوم يوم الفرح بالطاب ماشي محل ساس البلد ساس الفخر والجلد أصل الرجال التي من نسل هذه يزن يا ساس البلد ساس الفخر والجلد أصل الرجال التي من نسل هذه يزن هذه قصيدة اهداء للشيخ غانم بن ظاهر البطحلي يقول يا الله يلي كلنا في سبيله يا واحد منه وليه الوسيلة يدعوك عبدك وانت ادرى بحاجته عفوك ولطفك في نهار الوهيلة احفظ لساني واهدني في صراطك وجنبني دروب الردى والرذيلة ابدعت من صافي ضميري قصايدي ابياتنا غيري شبه مستحيلة أبدعت من صافي ضميري قصايدي أبياتنا الغيري شبه مستحيلة أقولها وأطولها واحتميلها وأسوقها للي علومه جميلة أقولها وأطولها واحتميلها وأسوقها للي علومه جميلة واللي يحط المدح في غير موضعه يصبر إذا دارت علوم الفشيلة الشعر تاريخ العرب في زمانه ومن بعدهم الأجيال قامت تشيله وأنا عسفت
وانا عسفت شاردات النوادر عسف المهارة الصانفات الأصيلة في مد غانم لعلومة تشرف يا سعدها اللي بالنسب ينتميلة في مد غانم لعلومة تشرف يا سعدها اللي بالنسب ينتميلة سيف الكرم بيده يشعشع بريقه يعشيك من لاضي سناه وصقيلة غانم بن ظاهر وتظهر بعول متبين وقت الكايدة والعضيلة غانم بن ظاهر وتظهر بعولة غانم بن ظاهر وتظهر بعولة متبين وقت الكايدة والعضيلة والركض وأهل الركض لا ذو بظلة يعيشك من لا الله الله الركض وأهل الركض عاشوا بظلة يودا غزير ويا غزر دو كسيلة المدح باسمك يفتخر ويتباهى المدح باسمك يفتخر ويتباهى ماضيك كفيلة وماني بحاجة مدحي ولا قصيدي البطحري يا خيرها من قبيلة أجمل عبارات الثناء والتحيات أجمل عبارات الثناء والتحيات زفها للي رفيع المقامة شيخا وصل صيته لحد المجرات عند الكواكب معتلي والغمامة القصد غانم لعلومه جزيلات العلم غانم والإيمان له مرامة لهامة تعلى على كل هامات سلي المجد ورمز عز وزعامة بينك وبين الكرم أسمى العلاقات خواك حتى يفتخر بالكرامة بينك وبين الكرم أسمى العلاقات خواك حتى يفتخر بالكرامة يا شيخ لك في سلم المجد بصمات ودرب المراجل واصل له ختامة يا زين وقفاتك بوقت المهمات توصل المحتاج مرة السلامة يا شيخ لك فوق المزايا العديدات تواضعك يزيد قدرك فخامة أطلب إله الكون رب السماوات يحفظك من شر الحسود وكلامه وتعيش دائم في نعيم وبسرات عند الذي يطب الفؤاد وغرامه سؤال وجدنا الريان طيبه ومعناه وايبي في مثل هالليله اقول ويب جزر الشعر عندي منتهى وايبي في مثل هالليله اقول ويب جزر الشعر عندي منتهى لو تلف الخاطر عرض الوطول مثل غانم لا مثيل ولا اشباه لو تلف الخاطر عرض الوطول مثل غانم لا مثيل ولا اشباه جبلة الضيفان في اربع فصول دوم ضيفانا على غداه وعشاء صح هذا شيخنا يقول ويطول وصح هذا شيخنا يشرف نباه وصح هذا الشيخ لي من أخوه لي سارة معلمة يمن أعطاه وصح هذا الشيخ لي يشرف نباه صح هذا الشيخ لي من أخوه لي سارة معلمة يمن أعطاه وين يجبل له مكان وله قبور وله مع الشيخان تقدير وغلاء الدار يلي حلها غي وطبول ويفرح يسعد لي غانم قوى يبكي للثقل ويشد الحمول تكرم يمينه وهو رب اعطاه يبكي للثقل ويشد الحمول تكرم يمينه وهو رب اعطاه الكلام مفول والاخلاق فول رغم غيره ما تغير مستواه الكلام مفول والاخلاق فول رغم غيره ما تغير مستواه الله يرحم شايب مخلف زحول ابوك والله ما يخيم من نصاب الله يرحم شايب خلف زحول أبوك والله ما يخيم من نصاه جعده الفردوس داره والنزول مع نبي الله اللي رب حباه عشت يا نسل الكارم والأصول عشت يا شبل الكابر والدهاء عيال بطحر بالمواقف والغعود صيتهم ومجادهم كل انقراه عيال بطحر بالمواقف والغعود صيتهم ومجادهم كل انقراه يا حماة الذور بسيوف وخيول حامين الدار من كل اتجاه حتى صار مدين للدول له وثري كم كاسب ونعمل وصعيب المرام وكم واحد يصار مدين له وثري مزين الخير في دين الرجال الاحكام ليتبادر به بافعال الثلاثة طريق مزين الخير في دين الرجال الاحكام ليتبادر به بافعال الثلاثة طريق ليتعالج بسمعة فروس الغمام وانت علق بطول السيف والمستري مثل من لبس بالطولات تاج وسام وضياف السنه في غانم البطحري ايض الله في ولا اشعار
وهدت معاليها بسيل النحاوي قنطار شعري عادل 2000 قنطار من الذهب ولا معاهم تساوي قنطار شعري عادل 2000 قنطار من الذهب ولا معاهم تساوي ان وجهت جدوى اهل العزة والكار ان وجهت أن وجهت جدوى أهل العز والكار لذيبهم في كل الأمجاد عاويها أهل الفعول اللي تلفتن الأنظار أهل الفعول اللي تلفتن الأنظار وأهل الحماية اللي تعز الحماوي وأهل الكفوف اللي لها خول بالدار والهارزي مرعود والبرق ضاوي وأهل الكفوف اللي لها خول بالدار والهارزي مرعود والبرق ضاوي ولها سحايب دهم وسيول وأمطار من وقعها شفت الفقير غنا ويكف الكريم لها مع العالم اخبار دسمتي مين ما طيج العزاوي لها مع العالم اخبار دسمتي مين ما طيج العزاوي الفخر هو والمدح صار ابنه البار اشهد ولا ذممت بالقول راوي الفخر هو والمدح صار ابنه البار اشهد ولا ذممت بالقول راوي غانم ولد ظاهر سنافي ومغوار كريم ومعرب ونجم سماوي غانم ولد ظاهر سنافي ومغوار كريم ومعرب ونجم سماوي سيف من الحدين قاطع وبتار سيف من الحدين قاطع وبتار وارد على حوض المراجل وراوي عاسف خيول العز بالجام من النار عاسف خيول العز بالجام من النار قولن عليه شهود ما هو هذاوي عاسف خيول العز بالجام من النار قولن عليه شهود ما هو هذاوي صاحب قرار ولا مكانه ومقدار ويسلم الدين ويفك البلاوي وياله الممحوم في لازمة ثار يعين ويربع وينصر وياوي لازم اهكار يعين ويربع وينصر وياوي خير فعول ومنبتة خيار البطح بلا ويمينهم سبلة وخاطر سلاوي ضيفانهم تنقل على شط الحوار واخصامهم تشوى على جمر ضاوي انحضر في لازم حفلة الشيخ ابو ذياب جزاه الله خير ونعم بيض الله وجهك على الكلام سهلون لا تظهر الاسلوت في مشاير تاريخيه وتشرفنا بيض الله وجهك وتمثلنا يومين ابو غا ابو ذياب قال لي عزم كان المشاير كلم جمع بيض الله وجهك لنا ابو ذياب شو انا بالنيابه وعد بس والله وعليه اتكالي ومن خاطري يا رهيت في الشعر موال سلام ما تحصي عند الرمالي سلام يا غانم في حل وترحال يا شيخ لقدرك مع الناس عالي ومشيختك بافعال ما هي باقوال يا البطحري يا من على الطيب والي يا اللي خلعت من من الجبال من طيبتك أصبحت مضرب أمثالي بسمتك تسبق صيتك في كل الأحوال تدعم ترى ذاهل الهجر ما تبالي إن كان دعمك معنوي أو من المال ما حد تروح من المراكب خالي اللي لفا يلقى شراغات للبال وراع السبوق تنوب سوباع تالي وزاد التنافس عنده ميزك ربي عن جميع الرجالي وخلاك للطيبة وللناس تمثال من طيبتك أصبحت مضرب أمثالي بسمتك تسبق صيتي